بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توفقنا بها لما تقربنا منك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجعل بها سعينا مشكورا وعملنا مقبولا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها عزا وقبولا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقطع بها عمن سواك احتياجنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها بنعمائك ابتهاجنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكون بها في جميع أمورنا وكيلا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكون بها لقضاء حوائجنا كفيلا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعيذنا بها من جميع البلايا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها جزيل العطايا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترزقنا بها عيش الرغداء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها عيش السعداء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسهل بها علينا جميع الأمور. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تديم بها برد العيش والسرور. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبارك بها فيما أعطيتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الرزام بما آتيتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تزكي بها عن الهوى نفوسنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تطهر بها عمن سواك قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصغر بها الدنيا في عيوننا.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعزم بها جلالك في قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترسينا بها بقضائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توسعنا بها شكر نعمائك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصحح بها توكلنا واعتمادنا عليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحقق بها وثوقنا والتجانا إليك. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترسيك وترضيم وترضى بها عنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجيرنا بها ما فات منا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعيذنا بها من العجب والرياء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من الحسد والكبرياء. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكسر بها شهواتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجزئ بها عاداتنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصرف بها عن الدنيا ولذاتها قلوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجمع بها في الاشتياق إليك همومنا